القناة المغاربية في الداخل والخارج. مرحبا بك أستاذ أحمد، يعطيك الصحة لقبولك الدعوة. إذن فقرة حول آخر أخبار الاعتقالات والمحاكمات، وإذا كان فيه إطلاق سراح لبعض النشطاء يمكن أن نذكرهم في هذه الفقرة. أستاذ أحمد، يعني لو تعطينا ملخص يعني وصل في هذا الأسبوع في هذا الجانب يعني حقوقي، وخاصة في الاعتقالات والمحاكمات. هناك 16 محاكمة في هذا الأسبوع، وهناك 3 اعتقالات في ظرف أسبوع، وهناك إيداع لأحد المعتقلين في هذا الأسبوع، وهناك أحكام تجاوزت 6 سنوات ومنها حتى 10 سنوات في حق نشطاء من الحراك الشعبي. أنت ذكرت 3 اعتقالات هذا الأسبوع، لو تعطينا المعلومة حول هذه الاعتقالات. الاعتقالات دقيقة. تم اعتقال بغداد بشير، وتم اعتقال كذلك بتلمسان بوزيان الغازي تم اعتقاله من طرف الشرطة. هناك إيداع الأخ بوزيان السحلي، يعني تم اعتقاله من الأسبوع الماضي، وتم وضعه تحت النظر تقريبا لمدة 4 أيام، ثم تم تقديمه أين تم وضعه، أين تم إيداعه تحت التحقيق بتهمة جناية 87 مكرر. نعم. هناك اعتقال آخر للحاج أعراق مصطفى منذ يوم الخميس المهم الفارط من منزله العالي بالحراش، وتم وضعه تحت النظر وتم تقديمه أمام محكمة الحراش يوم 27 الماضي، أين قرر قاضي التحقيق إيداعه الحبس المؤقت قيد التحقيق ليتم تحويله إلى الحبس القليعة والمتابع بتهمة إشادة بالأعمال الإرهابية تحت طائلة المادة 87 مكرر من قانون العقوبات وإساءة رئيس الجمهورية. هذه في 27 مايو الفارط. لو تتكلموا على المحاكمات قلت ربما في عشرات المحاكمات. محكمة جناية برج بوعريريج أما في قضية الاستئناف لدى مجلس قضاء برج بوعريريج رفع العقوبة في حق المعتقل الرأي. يموت عبد الرحمن إلى 6 سنوات بعد أن كانت الحكم الابتدائي في المحكمة الجنائية الابتدائية ب5 سنوات سجن. وهناك مجلس قضاء العاصمة قضت محكمة الجناية الاستئناف لدى مجلس قضاء الجزائر العاصمة ب3 سنوات سجن حبس نافذة في حق كل من معتقل الرأي خديم محمد، شعباني مراد، بن طالب مجيد، يعني تم إدانتهم ب3 سنوات. في نفس المجلس مجلس قضاء العاصمة هناك التماس في نفس القضية، التماس للنيابة لدى محكمة جناية الاستئناف لمجلس قضاء العاصمة في حق المعتقل الرأي شعباني مراد، خديم محمد، بن طالب مجيد 12 عاما حبس نافذة والمرافعة متواصلة. أضرار أهلنا وإخوتنا في الجنوب. قضت محكمة الجنايات الابتدائية في حق المعتقل الرأي قصاصي الحسن ب3 سنوات سجن نافذة. هذا حكم استئناف. واش من التهمة أستاذ؟ تحت طائلة المادة 87 مكرر. يعني معظم التهم هي في إطار هذا المادة 87 مكرر. نعم، يعني معظم المحاكمات كانت تحت طائلة المادة 87 مكرر، وتقريبا كل المحاكمات توبع فيها النشطاء بجنايات الإشادة بالإرهاب يعني تحت طائلة 87 مكرر. الانتماء والانخراط في تنظيم إرهابي من يعني الغاية منه التخريب
والأعمال الإرهابية. لكن كما قلت يعني في أحكام قاسية جدا، 10 6 سنوات فقط في إطار هذا الهجوم إن صح التعبير والقمع ضد الحركيين والنشطاء. نعم هو يعني فقط لممارسة حقه في التعبير يتم إدانته ب 87 مكرر، اللي هي تحت طائلة المادة 87 مكرر، هي اللي إدانته بتهم إرهاب يعني وتصنيفه ضمن جماعات إرهابية وأعمال إرهابية. يعني لمجرد أنه عبر على رأيه ولا عنده فكر مغاير لرؤية السلطة يتم إدانته ومتابعته تحت طائلة المادة 87 مكرر. يعني فضفضة يعني ما عندهاش مثيل. يعني وين إنسان يعبر عن رأيه بطريقة سلمية، لا يسب لا يشتم، يعتبر إرهابي للأسف. صح، للأسف يعتبر إرهابي ويصنف عن ضمن قائمة إرهابية. في هذا الأسبوع ثاني ربما تم إطلاق سراح بعض المعتقلين أو ربما بعض قضاء محكومتهم. واش في هذا الإطار عندك أخبار؟ نعم، هناك إطلاق الغرفة الجزائية لمحكمة غليزان ألغت الأمر الإيداع في حق ياسين خالدي ومن معه. يعني تم إلغاء الأمر الإيداع قاضي التحقيق لدى محكمة غليزان، وتم إطلاق سراح ياسين خالدي ومن معه في قضية التي كان متابع بها والتي تم إيداعه السجن قيد التحقيق بسبب القضية التي كان متابع بها. فقط سؤال أخير أستاذ أحمد مناصري من فضلك، لو تعطينا الآن بالأرقام. تقول كانت 3 اعتقالات هذا الأسبوع، أو كم عدد المحاكمات عموما على الطرب الوطني؟ 16 محاكمة لحد الساعة، لحد يعني هذا المباشر الذي هو معك. 16 محاكمة إلى غاية هذه الساعة. شكرا، بارك الله فيك أستاذ أحمد مناصري، رئيس المكتب الولائي للرابطة الجزائرية للدفاع عن حقوق الإنسان. شكرا جزيلا على هذه المعطيات والأخبار. إذا أحبائي، خلينا نروح إلى الفقرة الأخيرة لهذه الحصة، وهي آخر أخبار الرياضة في هذا الأسبوع. فقرة السمانة أو الرياضة في الأسبوع والسبور في السمانة. عندنا اليوم كالعادة المحلل والصحفي الرياضي الأستاذ مصطفى معزوزي. سي مصطفى، مرحبا بك. اهلا اخ سليم، وتحيه رياضيه ازفها لجميع متتبعي حصتك على القناه المغاربيه. يعطيك الصحه سي مصطفى، بارك الله فيك. ربما مصطفى الخبر الاول حبينا نطرقوا ليه في هذه الفقره هي الانتصار اتحاد الجزائر بكاس لاكاف، رغم ما يقال حول بطوله الجزائر، حول مستوى الرياضيين الجزائريين المحليين، ولكن هذه النتيجه ربما تخالف التوقعات. واش رايك اولا في مشاركه الجزائريه عموما من الاتحاد